حرية شعب كوبا. كل شخص منا مستعد يقدم حياته للحرية. بعلن اليوم تأسيس حركة 26/7 وفاء للشهداء اللي ماتوا بهالتاريخ. تحيا الثورة، تحيا كوبا حرة.